Salam alaikum. Alors l'exercice ديال اليوم حتى هو في la génétique concernant l'ADN, l'ARN, etc. اللي غيستافدوا منه les filières PC et SVT. Alors نبداو بسم الله pour mettre en évidence quelques aspects de l'expression de l'information et sa transmission par la reproduction sexuée. On propose l'étude de l'un des rôles d'une hormone وداك بين قوسين protéines, يعني les hormones, la nature chimique ديالهم شنو هما, ce sont des protéines appelées LH. Donc هاد l'hormone سميتها LH. Cette hormone est sécrétée par l'hypophyse, واحد الغده اللي عندنا في الجسم ديالنا، اي كونترول كتواجد تحت الدماغ، اي كونترول ما مضطرنيش انكم تعرفوا كي قلت لكم هاد المعلومات، داكوغ. اللي مضطر نعرف هما كيفاش نجاوب على التمرين وشنو نربط العلاقه بين هاد المعلومات، اما زعما خصك تكون عارف شنو هي ايبوفيز ايتترا، لا با دو تو. دونك نكملوا هاد الهرمون، هادشي اللي خصني نعرف، داكشي كنقول لكم ديما سطروا على لي موكلي. هاد الهرمون هادي دابا اللي غادي ندرسو LH واللي هي اون بروتين، راها كتفرز من واحد الحاجه. دونك انا قلت لكم غده، انت مثلا ما كنتش عارفه، المهم واحد شي حاجه في الجسم سميتها ليبوفيز. وشنو كدور ديالها؟ elle contrôle le développement des testicules qui sécrètent l'hormone de testostérone. دونك هي اللي كتراقب التطور ديال الخصيتين عند الذكر كي سيكريت اللي كيفرز لنا l'hormone de testostérone. دونك لي تيستيكول هي اللي كتفرز هرمون تستوستيرون. نكملوا. Certains individus souffrent d'une maladie appelée hypogonadisme, atrophie des testicules. Donc هنايا قالك بعض الاشخاص كيعانيوا من واحد لا مالادي اللي سميتها hypogonadisme, atrophie des testicules. ça veut dire كعندهم مشكل في التستيكول. ما مضطرش انك تعرف شنو هي اتروفي، المهم عندهم مشكل في لي تستيكول، ce qui a des répercussions sur la sécrétion de testostérone. فهادشي عنده تاثير على الافرازات ديال التستوستيرون، فالخصيتين ديالهم ما كيبقاوش يفرزوا التستوستيرون بنسبه جيده. Alors le document A présente les des données chez deux personnes, l'une normale, la seconde souffre de l'hypogonadisme. Donc هنايا غنشوفوا انسان عادي ونشوفوا انسان اللي مصاب بهاد لا مالادي. Alors la personne normale, le volume, الحجم ديال les testicules, il est normal. اما شي هاد les personnes atteintes par هاد l'hypogonadisme اللي عندهم مشكل هنايا عندهم volume très petit. بالنسبه لي سيكريسيون كوتيديان دو لا تستوستيرون، لو نورمال خصو يفرز ما بين 1 حتى ل 4 نانوغرام بار مليلتر، الوغ كو الناس اللي مرادين بهاد لا مالادي كيفرزوا اقل موان دو 1 نانوغرام بار مليلتر. دونك باين بان عندهم مشكل في لي تيستيكول ديالهم. الوغ نمشيو ندرسو. لا ما يبانش مزيان بحال هكا. فوالا. Alors, chez la personne normale, la molécule de LH, هذيك الهرمون, se fixe sur des récepteurs spécifiques qui تفيكساو على مستقبلات خاصة au niveau de la membrane des cellules sécrétrices de la testostérone. Donc هاد الهرمون LH العادية كتفيكس على واحد المستقبلات فين كاينين في لا membrane ديال لي سيلول. هاد لي سيلول شنو كيديروا؟ سيكريتريس المفرزة للتستوستيرون. دونك تجي LH كتفيكس على دوك لي ريسبتور واللي موجودين في هاد لي سيلول كي سيكريتيو التستوستيرون، ce qui va entraîner quoi? Ce qui va activer la sécrétion de cette hormone qui intervient dans le développement des testicules. يعني بطريقه اخرى الا بغيت نشرح لك رابيدمون هنايا، هذه هي لا سيلول qui va sécréter le testostérone اللي بيان سور موجوده في لي تستيكول، موجوده في الخصيتين تستيكول، فموجود عندها دي ريسبتور في لا ممبران ديالها، في لا ممبران ديالها سيتوبلازميك. فكيجي هرمون LH اللي كيتفرز من طرف ليبوفيز اللي هي قلنا غده، كيفرز لنا هرمون LH. وهاد LH اللي غنعتبروا مثلا عنده الشكل ديال المثلثات، فغيجيو غيتفيكسا في هاد الريسبتور، كيكون الشكل ديالو كيشبه الريسبتور. هادو غير دي ديتاي كنزيدهم لكم انا. المهم نتايا بحال هكا غادي دير مع راسك، دير خطاطه. فLH من غادي يجي ويتفيكسا في هاد لي ريسبتور ديال لي سيلول testicules qui sécrètent testostérone. هاد les cellules vont être activées، غيتنشطوا، ومن غادي يتاكتيفا اش غيبداو يديروا؟ غيبداو يفرزوا تستوستيرون. وقال لك هاد التستوستيرون دابري لو تكست شنو كيديروا؟ هاد سيت هرمون كي انترفيان دون لو ديفلوبمون دي تيستيكول. هاد التستوستيرون كتادي لتطور لي تيستيكول. داكشي علاش الانسان عادي لو فوليوم ديال التيستيكول كيكون عادي، ولكن الناس اللي مصابين بهاد لا مالادي اللي كندرسوها دابا شفنا باللي نسبه التستوستيرون عندهم قليله، داكشي علاش التستيكول فوليوم ديالو الحجم ديالو حتى هو صغير. المهم هادشي اللي غيطلبوا منا اصلا. انا دابا باش كنوضح لكم الامور، شي كاع المعلومات عندك هنايا. ديما سطروا على لي موكلي، حولوهم لخطاطات في الوساخ ديالكم
باش سهل عليكم تجاوبوا على لي ريبونس اللي جايين من بعد. الوغ قال لك لا بروتين LH est formée de deux chaînes peptidiques alpha et bêta. فيها جوج ديال لي شين بيبتيديك، جوج ديال لي شين لي زاسيد اميني، وحده سميتها الفا وحده سميتها بيتا، ما علينا. لو دوكيومون 2 بريزونت اون بورسيون دو فيلامون d'ADN transcrit، يعني دابا عطاوكم نيشان لو بران transcrit du gène qui contrôle la synthèse de la chaîne bêta chez une personne normale figure 1 et chez une personne malade figure 2. دونك واخا وقالوا لك هنايا باللي راه هاد لا بروتين LH راه فيها جوج ديال لي شين الفا وبيتا، حنا من بعد ناخذوا غير بيتا حيت هي اللي فيها المشكل. فعطيناكم الADN اللي كيعطيني la chaîne bêta يعني la chaîne ديال les peptides ديال les acides aminés عند une personne normale figure 1 اللي هي هذه، وعطيناكم l'ADN ديال une personne anormale. Le document 3 présente un extrait du tableau du code génétique اللي هو هذا. دونك هنا كنشوف فيغور ان بيرسون نورمال وعطيناكم الفيلامون d'ADN نقول لكم ترانسكري يعني منه غدير لايغان ها هو، ودائما عاطينكم الارقام. وهنا بيرسون مالاد نفس الشيء، وهاد الارقام راه صالحه لهادو بجوج. هنا سونس دو لا ليكتور مره كيعطيوها مره لا، انت ديما قرا من اليسار اليمين. هذا لو كود جينيتيك. الوغ السؤال الاول اون اكسبلواتون لي دوني دي دوكيومون 1 2 3. الوغ هنا في هذا التمرين هذا ديال كيعطوك l'ADN وكيعطوك الكود جينيتيك وتيقول لك اون اكسبلواتون، هذا لا يعني تمشي دير اناليز ديال هادو صافي. دونك راه نوريكم امتى دير اناليز فاش تشوف اون اكسبلواتون امتى لا. دابا هنا في هذا التمرين هذا ديال الشكل ديال كيعطيك ADN وتا والكود جينيتيك وكيقول لك اون اكسبلواتون، لا ما ديرش اناليز، يعني غير غتستعان بهاد لي دوكيومون. شنو غدير؟ ديتيرميني لا سيكونس، دابا هذا هو السؤال، d'acide aminé correspondante à chacune des deux figures du document 2. donc دائما شنو قال لك؟ ديتيرميني لا سيكونس معنيتها شنو؟ معنيتها عطيونا لي زاسيد اميني. ديتيرميني لا سيكونس داسيد اميني كي قلت لكم خصكم تصاوبوا لايغان ميساجي في الورقه التحرير ديالكم وعاد تخرجوا لي زاسيد اميني. chacune des deux figures يعني ديال personne normale ou personne malade. فوالا. السؤال بي اكسبليكي لاتروفي، لان قالك لاتروفي هو المشكل ديال لي تيستيكول. اتروفي هو انه بحال كتقول دمار، يعني كيكون عدم النمو ديال هاد لي تيستيكول. لاتروفي دي تيستيكول شي لا بيرسون مالاد. شرحوا لينا علاش عندهم مشكل في لي تيستيكول ديالهم. دونك هنا شنو قالك؟ غتستعمل دوكيومون 1 2 3 فهاد لا كيسيون. غنستعن غير ب 2 و 3. راكم عارفين باش نخرج لي زاسيد اميني خصني لا دي ان نصاوب منه لايغين ميساجي، وهذا نخرج منه لي زاسيد اميني. ومادام قالك هاد 3 راه باش تجاوب على هاد لا كيسيون، وراه ديما كيعطوكم منين تجيبوا لي ريبونس. داكوغ دونك دابا 1 و 2 3 هما اللي غنجيبوا منهم لي ريبونس. الوغ نبداو لا كيسيون بوتيتا. فراكم عارفين دونك ليكزيرسيس اللي قبل راه وريتكم كيفاش كنصاوبوا لي زاسيد امين، دونك سي با لا بين نعاودو نتعطلوا فيها. فهنا كيف قلت لكم دونك بريفمون شنو غدير؟ كتجي الورقه الامتحان كتكتب بيرسون نورمال، كتجي هنا كدير ARN ميساجي وكدير هنا اسيد امينو، كتصاوب لي لايغين ميساجي ديالك ولا اسيد اميني، وترجع سطر ودير بيرسون مالاد ونفس الشيء ARN ميساجي اسيد اميني وتصاوبهم. دونك هنايا انا غنمشي نيشان بالبروبليم. دونك اللي ما عارفش هذا راه ليكزيرسيس اللي قبل راني شارحه كيفاش كنصاوبوا لايغين ميساجي ولي زاسيد امين. دابا مبغيتش نضيع الوقت، غنمشي نشوف فين كاينه الموتاسيون هي اللي غادي نكتبها. دونك هنايا كنقارن بين هذا وهذا كيبان الامور جوسكا ميتنون نورمال. هنا عندي مشكل في 74 ما تبقى كلشي نورمال. دونك انا دابا غنكتب غير هذا داكوغ لانه هو اللي غنضطر باش نشرح لا كيسيون اللي من بعد. دونك جي تي سي الا بغيت نحولها لايغين ميساجي غتولي سي ا جي. هنا شنو ولات؟ جي سي سي. دونك جي سي سي معناتها ولات سي جي جي. هنايا في الانورمال اولا المالاد ياك سي ا جي. دابا جي سي سي معناتها ولات لينا سي جي جي. دونك سي ا جي ملي تنجي نقلبها هي سي ا جي هي جي ال ان كتعطيني اسيد اميني جي ال ان، ولكن دابا من تحولات سي جي جي نمشي نقلب عليها سي جي جي ها هي كتعطيني ارجينين اسيد اميني ارجينين. ما تبقى كيبقاو بحال بحال. دونك نتوما بيان سور راه غتكتبوا لايغين ميساجي كامل ولي زاسيد اميني كاملين با لي دو كا. دابا انا باش نختصر الوقت ونختصر في لا فيديو. الو دابا من كنجاوبوا على السؤال كنكونوا صاوبنا لايغين ولي زاسيد اميني. السؤال ب شنو قالوا لك؟ اكسبليكي لا تروفي دي تيستيكول شي لا بيرسون مالاد. اكسبليكي لا مالادي
بحال الشكل ديال التمرين اللي قلنا قبل. دائما السؤال الاخير في هذا التيب ديال لي كيسيون ديال لي زيكزارسيس غايقول لك اكسبليكي لا مالادي ولا لوريجين الاصل ديال هاد لا مالادي، اولا يقول لك عطيني لا ريلاسيون جين بروتين ولا جين كاركتير. دونك شنو قلت لكم؟ كنحط قدامي العلاقه، خصني نبين المشكل في لو جين وندوز نبين المشكل في البروتين وندوز نبين المشكل في الكاركتير. وشنو دائما الكاركتير دابا في هذه الحاله هي لا مالادي، يعني خصني نوصل كيفاش حصلنا على لا مالادي اللي هي هنايا عندهم مشكل في لي تيستيكول، عندهم اون اتروفي دي تيستيكول. الوغ كنمشي لو جين وكنبدا نبين المشكل. دونك كنمشي هذا هي دابا لا ريبونس ديال بوتي بي. كنقولوا chez les personnes malades ils ont quoi? Ils ont une mutation. وكنمشي نبين الميوتاسيون في لا ان. عندك تمشي تبينها في لايغان تقول لهم دونك سي بحال الجي بحال تقول لهم تبدلت لينا ا بالجي. راه الميوتاسيون ما كطراش في لايغان، كطرا في لا دي ان. دونك ديما كتمشي لا دي ان، لان شنو هو لو جين هو لا دي ان، كتبين الميوتاسيون في لا دي ان. هادو اخطاء كيديروها لنا التلاميذ في الامتحان، كيمشيو يبينوا الميوتاسيون في الايغان. لا راه تمشي لك النقطه ديالك. الوغ كنمشي لا دي ان. دونك كنقول لهم on a une mutation de substitution, donc ça s'appelle T تبدلات بالC, pardon, T تبدلات بالC. On a une mutation de substitution du nucléotide T par C au niveau du triplet 74. هكا كنبين اش من mutation type ديالها substitution. شكون اللي تبدل T بالC في إنا بلاصه تريبلي رقم 74. دونك غتكتب الجمله اللي مليت عليك قبل. Ce qui a entraîné quoi? Donc, on a bien le mouchkil le gène, il y a des mutations, etc. Qu'on douze le protéine. Ce qui a entraîné quoi? Un changement au niveau de l'acide aminé. Au lieu d'avoir le codon CAG, on a obtenu le codon CGG. Et donc, le changement de l'acide aminé. Au lieu d'avoir GLN, on a eu l'acide aminé ARG, arginine. Donc, d'abord, fin bien le mouchkil le protéine. Et donc, l'obtention, on a obtenu une protéine. هنايا la protéine اللي كيهضروا لنا عليها de chaîne peptidique, la protéine ديال LH. Donc هذه c'est la chaîne le gène خاص بلا protéine LH. يعني البروتين ديالي هنايا هي LH او l'hormone LH. Donc غنكمل. Ce changement d'acide aminé a entraîné l'apparition ou la synthèse d'une protéine, une hormone LH qui est anormale. باش تكون نورمال خصها تكون هكا، هذا هو الاسيد اميني اللي يكون فيها. دونك دابا تبدل الاسيد اميني يعني elle est anormale. Donc je continue. L'obtention, là, on a obtenu une hormone, une protéine LH qui est anormale. Et ودابا كنرجع المعلومات اللي عاطيني. هانا دابا حصلت على بروتين ال اش انورمال. اش من علاقه عندها بلا مالادي اللي هو لو كاركتير ديالنا. فكنرجعوا المعلومات اللي عطاو لنا. اشنو قالوا لنا؟ نرجعوا المعلومات اللي قبل. هنايا قال لك باللي هاد البروتين ال اش sécrété par l'hypophyse et contrôle le développement des testicules qui sécrètent l'hormone de testostérone. وهانتوما شوفوا شنو غنستعن حتى بالدوكيومون 1 لان في الجواب ديالنا في السؤال ديالنا قال لك استعنوا ب 1 2 et 3. دونك هنا شنو كيبان ليا باللي الفوليوم ديال لي تيستيكول عند هاد الناس صغير ولا سيكريسيون ديال التستوستيرون صغير. دونك هذا هو المشكل ديال هاد الناس هادو، ديال لا مالادي لي سيمبتوم ديال لا مالادي. ومي كنمشي نشوف ال اش قالوا لي على ال اش باللي هي كي كونترول لو ديفلوبمون ديال هاد لي تيستيكول، هي اللي كتراقب لو ديفلوبمون ديال هاد لي تيستيكول. وشرحوا لينا هنايا خصني ديما نبدا نسطر. وكي قلت لكم كون تجمعوا ديك المعلومات على شكل خطاطه ولا عوارض في الوسخ ديالك حسن. هنا دونك جمعنا المعلومات وشفنا كيفاش. قلنا باللي ليبوفيز كتفرز ال اش كيتفيكس لنا هنايا كيتاكتيف لنا لي سيلول كي سيكريتيو التستوستيرون. والتستوستيرون ملي كيتسيكريتا ملي كيتفرز كيدي للديفلوبمون التطور ديال لي تيستيكول. دونك هادشي كامل خصني نجمعو انا في هاد العلاقه دابا الاخيره. الوغ شنو قلت هنايا؟ cette hormone LH anormale, puisqu'elle est anormale, est-ce qu'elle va se fixer sur les récepteurs? لا، لان الشكل ديالها غيتبدل، تبدل لها لاسيد اميني دونك تبدلات ما غتفيكساش لهنا. دونك cette hormone anormale ne pourra pas se fixer sur les récepteurs des cellules sécrétrices des testostérone et donc cette dernière ne va pas être activée
Donc, ne va pas sécréter les testostérone, l'hormone testostérone. Ce qui va entraîner quoi? Ce qui va entraîner le non-développement, les testicules, ou là, ce qui va entraîner directement la maladie, l'atrophie, يعني الدمار l'atrophie des testicules. دونك لاحظتوا مشيت جبت المعلومات ديالي من لي دوكيومون ديالي باش نبين هاد العلاقه الاخيره. Je répète pour la dernière fois, cette protéine ou la hormone LH anormale ne pourra pas se fixer sur les récepteurs des cellules sécrétrices des testostérone qui se trouvent au niveau des testicules et donc ne va pas être activée et ne va pas sécréter le testostérone, ce qui va entraîner l'atrophie des testicules, يعني الدمار ديالهم. مثلا ما كنتيش عارف شنو هي atrophie, كل ce qui va entraîner le non-développement des testicules, c'est pour la maladie, c'est pourquoi ou là ce qui va entraîner دابا حتى انا كنهضر اما انت فاش غدير الجمله ديالك راه ما تبقاش كل مره ce qui a entraîné غادي تركب الجمله ديالك مزيان. Alors هنا قلنا اخر حاجه قلنا le non-développement des testicules. Et voilà, le non-développement des testicules, ou le non-développement des testicules, il y a la maladie ديالنا il y a l'atrophie des testicules. Donc, احنا بينا هاد العلاقة هادي. Voilà. Alors, نمشيو نكملو دابا التمرين ديالنا. فين وصلنا؟ Voilà, صاوبنا على B. دابا, en plus de son rôle sécréteur de testostérone, les testicules sont le lieu de production de gamètes mâles à partir de cellules mères appelées spermatogonies. ما عطاونيش شنو هي سبرماتوغوني ماشي بالضروره تكون عارفه. قالك بالاضافه ان هاد التستيكول كيفرزوا لنا تستوستيرون عندها دور اخر. شنو هو هاد الخصيتين اش كيديروا كذلك على مستواهم يعني ce sont le lieu de production ديال لي gamètes mâles à partir des cellules mères. يعني في les testicules كيكون عندنا la cellule mère ودائما la cellule mère elle est diploïde جوج n 2 n d'accord. وهاد لا سيلول مير غتكون لينا كيسميوها بعدا عقلو سبرماتوغوني حيت من بعد بقى يقولك سبرماتوغوني في ليكزارسيس غتعرفها بان هي لا سيلول مير ا بارتير دي سيلول مير. دونك هاد لي سبرماتوغوني كطرا ليهم دي ديفيزيون فكيعطيونا في الاخير دي غاميت. Le document 4 présente le karyotype d'une spermatogonie, يعني la cellule mère, et celui d'un gamète mâle chez l'homme. هاد الوثيقه بحالها شفتوها في الدرس بحالها راني حاطاها في الدرس في يوتيوب. الوغ هنايا فيغور 1 قالك ديال لا سبرماتوغوني يعني لا سيلول مير كتلاحظوا كل كروموزوم عنده الاومولوج داكشي علاش كنسميوها 2 n. دونك من رقم 1 حتى 22 ورقم 23 هو اللي كيكون كروموزوم سيكسويال ها هو حيت مادام هذا تيستيكول يعني الذكر غيكون عنده اكس ايغريك كروموزوم كبير وواحد صغير كنوزو اكس ايغريك. هذه الفيغور 2 قالك ديال الغاميت مال. دونك الغاميت راكم عارفين كيكون ابلويد يعني شاك كروموزوم ما عندوش خوه ما عندوش اومولوج ديالو. دونك كل كروموزوم منه واحد من رقم 1 حتى 22 وحتى الكروموزوم سيكسويال غيكون واحد اما كتلقى اكس اولا كتلقى ايغريك عند الذكر شي لوم شي لو مال. Alors السؤال اللي من بعد دابا en s'appuyant sur le document 4 يعني غتعتمد على الدوكيومون 4 اللي شفنا دابا اللي فيه لي كاريوتيب écrire la formule chromosomique de la spermatogonie et du gamète mâle puis déduire le phénomène responsable de la différence observée. Donc غتعطيونا la formule chromosomique de spermatogonie وديال gamète mâle ها هما ومن بعد déduire le phénomène. ملي كيقول لك déduire استنتج ما تفسر ما تشرح ما والو. déduire le phénomène تقولوا الى سطر le phénomène et deux points وتكتب الكلمه ديال le phénomène. donc déduire فقط استنتاج عطينا فقط الكلمه بدون شرح بدون تفسير بدون تحليل بلا والو. le phénomène responsable de la différence observée. يلا نمشيو نعطيو دابا نعطيو هادو. دونك غادي نمشيو نعطيو لا فورمول كروموزوميك. دونك شنو قالوا لنا هنا؟ الوغ مي تيقول لك هنايا نيشان لا فورمول كروموزوميك باردون وما تيقولش لك واش ديتايي ولا جينيرال. عطيو نتوما الديتايي ما تعطيوش الجينيرال عطيوهم بجوج ها جينيرال والاحسن انك تعطي ديتايي داكوغ. دونك الا قال لك فورمول كروموزوميك والسلام من الاحسن تعطيو الديتايي ماشي من الاحسن خاصكم تعطيو الديتايي. يلا اجيو تشوفوا ماتنا هادي اش كيبان ليا. نبدا بلا سبرماتوغوني ديما كنجاوب بالنظام في الامتحان.
غندير formule كنكتبها بالزربه chromosomique de la spermatogonie يعني ديال لا سيلول مير وكنجي للسطر وكندير شنو كنلقى كل كروموزوم عنده الاومولوج ديالو يعني جوج ان تندير جوج ان تساوي شحال لو توتال ديال الكروموزوم تحسب واحد بواحد وتحسب حتى هادو راه دي كروموزوم فغتلقى لو توتال هو 46 وغتجي للسطر وغدير ديتايي داكوغ حيت هذه هي اللي مطلوبه في الصراحه دونك هنايا جوج ان شنو هي ديتايي هاد 46 غنقسمها لي كروموزوم اوتوزومال ولي كروموزوم سيكسويل الوغ هنايا لي كروموزوم اسيكسويل ولا اوتوزومال هما هادو من رقم 1 حتى ل 22 يعني عندنا 22 باغ اما دير راني شارحه هادشي في ليكزارسيس اللي قبل واحد ليكزارسيس في الواد ماندل راني شارحه فيه مي سي بون دونك هنايا نعاود نشرح شنو درت هنا 22 علاش كتبت لانه تنهضر على لي بير عندي 22 زوج فهنا كتبت الزوج راجعه الاوتوزومال بلس كوا هذا الاخير هو كروموزوم سيكسويل شنو عندي هنا عندي اكس ايغريك اولا اختار اي وحده فيهم في الامتحان ما تكتب هذه ولا هذه اللي غنكتب لك الثانيه ما مضطرش تكتبهم بجوج اولا كتحسب واحد بواحد فالا حسبتي واحد بواحد غتجيك 44 وداكم مادام حسبتي واحد غتكتب غير وحده عندي 44 كروموزوم اوتوزومال وهذه ما كتبدلش كتبقى اكس ايغريك دونك انا ساليت مع لا سبرماتوغوني غنرجع للسطر وغندير عاوتاني فورمول كروموزوميك ديال الغاميت مال سمحوا لي على هاد الكتابه فهنا عاوتاني شنو غادي ندير الكروموزوم الفورمول كروموزوميك جينيرال كل كروموزوم عنده خو داكشي علاش كتبت ان تساوي تحسب لو توتال تحسب واحد بواحد شحال غتجيك 23 دونك 22 واخر واحد هو 23 مي هذه هي اللي مطلوبه اكثر نديتايو 23 شنو معنيتها 22 كروموزوم اوتوزومال وهنا في ديال لي غاميت كيكون عندك حاله واحده ما كيكونش عندك جوج حالات يكون عندك حاله واحده حيت الكروموزوم ما عندوش خوه دونك عندي 22 زائد شنو اللي عندي هنايا الكروموزوم الصغيور هما رامزين له بايكغيك دونك زائد ايكغيك هذه هي لا فورمول كروموزوميك ديال لو غاميت مال نكملوا maintenant alors وقال لك déduire le phénomène responsable de la différence observée شنو la différence بين هنا وهنا ان la cellule mère ولا spermatogone et les deux N والغاميت il est N هذا كل كروموزوم عنده خو هذا لا وشنو الفينومين اللي ادى الحصول ولا اللي خلى يكون عندي هاد لا ديفيرونس هو ان هاد السيلول مير تعرضت لا ميوز لان حنا عارفين بان لا ميوز هي المسؤوله على تكون لي سيلول ديال لي غاميت لي سيلول ابلويد دونك هنا في الجواب ديالك كترجع السطر وغادي تكتب الجمله المفيده بحال هكا تكتب غتقول لهم لو فينومين ريسبونسابل دو لا ديفيرونس اوبسيرفي نقطتين لا ميوز صافي دونك في ديدوير ما تتشرح ما كتفسر علاش غتكتب فقط الظاهره ندوزو maintenant le document sec présente la variation de la quantité d'ATP لا ماشي l'ATP هنا راه خالطين ADN d'accord quantité d'ADN au niveau de la spermatogonie avant et après le phénomène indiqué dans la question 2 شنو هي الفينومين هو لا ميوز عطيناكم لا سبرماتوغوني قبل لا ميوز ومن بعد لا ميوز عطيناكم لا كونتيتي d'ADN ديالها décrire l'évolution de la quantité d'ADN dans la spermatogonie alors décrire شنو هي décrire كيفاش كنجاوب على هذا السؤال alors décrire هي analyse avec les détails شنو هي analyse الا قال لك analyser كتقول لهم كتقرا قراءه ديال لو دوكيومون ديال كيف ما بغى يكون اما المنحنى لي كورب اما شي جدول اللي بغى يكون كتقراه ما تفسر ما تشرح ما تربط العلاقه بين هذه بهذه ما والو غتقول on remarque qu'on a la quantité d'ADN stable dans la phase G1 puis elle a augmenté dans la phase S puis elle est redevenue stable شنو كندير دابا انايا تنقرا هذه اناليز دابا ديكرير الوصف ملي كتبغي توصف شي حاجه كتبقى تعطي لي ديتاي كتعطي لي ديتاي دونك هنايا شنو هما لي ديتاي اللي كنقصد بها هنايا هما لي فالور فغنجي يلا دابا نوريكم كيفاش كنديروا لا ديسكريبسيون ديكرير غنبدا اون ريمارك دونك كي قلت لكم ما تفسر ما والو كتقرا وكتزيد لي فالور كتزيد القيم اللي عندك الوغ غادي نبدا اول حاجه tu peux dire يعني que représente بعدا هاد الدوكيومون 5 غتقدر تقول لان قال لك décrire l'évolution de la quantité donc هاد الدوكيومون 5 représente la variation de la quantité d'ADN en fonction du temps ماشي ضروريه هاد الجمله ولكن كمقدمه صغيره تقاد الامور ما علينا alors دابا on va décrire l'évolution التطور de la quantité d'ADN غنبدا pendant la phase G1 la quantité d'ADN est stable dans la valeur Q
دونك انا دابا كنشرح تنعطي حتى القيم dans la valeur Q. Puis elle a commencé à augmenter progressivement pendant la phase S jusqu'à ce qu'elle atteigne la valeur de Q. لاحظتوا اش كندير كنقرا وكنذكر les quantités les valeurs ديالي. فاصلة ولا نقطة, elle se stabilise après, يعني كتستقر, elle se stabilise après dans cette quantité d'ADN de Q pendant la phase G2. نزيد نكمل. alors هنا ردوا البال, هذه دابا G1 و S و G2 شنو هي؟ انا كنشرح لك عاد نرجع لك لا ديسكريبسيون. هذه سي لا الانترفاز, داكور, ديما الانترفاز عاد موراها كتكون لا ميوز ولا لا ميتوز. ضروري لا سيلول ما تدوز من الانترفاز باش كتدوبل لي كروموزوم ديالها, كتدوبل لا دي ان ديالها باش تلقى متفرق على لي سيلول في ديالها. دابا هنا انا نعطيكم واحد المعلومه صغيره, من كيكون عندك شي يعطوك شي غراف فيه غير هبطه وحده صافي وحبس لك المنحنى هنايا بحال مثلا حبس لك بحال هكا كالرسم, من كتكون عندك هبطه وحده معناتها هذه سي لا ميتوز. اما باغ اكزومبل هنايا كيبان لك جوج هبطات, فاش يبان لك جوج هبطات معناتها هذه سي لا ميوز. علاش لا ميوز؟ حيت الهبطه الاولى ديال لا ديفيزيون الاولى في لا ميوز اللي سميتها لا ديفيزيون ريدكسيونيل, والهبطه الثانيه هي ديال لا ديفيزيون الثانيه اللي هي لا ديفيزيون ايكواسيونيل. هما راه كتبوا لك هنا ديفيزيون ريدكسيونيل ديفيزيون ايكواسيونيل. دونك هذه كمعلومه. الوغ نكملوا, وصلنا هنا سالينا. دونك puis la quantité d'ADN pendant la division réductionnelle reste stable un moment dans la quantité de Q, puis diminue rapidement, brusquement. donc ضروري هنايا هاد الهبطه هادي هنا قلنا بروغريسيف تدريجي, ملي كيكون عندك المنحنى مايل بحال هكا كتقول بروغريسيف تدريجي, ولكن كتكون الهبطه او حتى طلعه لوغمونطاسيون كنقولوها اما رابيد اما بروسك. alors هنايا on a une diminution brusque de la quantité d'ADN de Q à Q, puis reste stable dans la quantité Q. هنا دابا في الاول قلت لا ديفيزيون ريدكسيونيل, نقطه نبقى في نفس السطر. alors que pendant la division équationnelle, la quantité d'ADN reste encore stable dans la quantité Q, puis diminue aussi rapidement pour atteindre la valeur Q sur 2 et se stabilise dans cette valeur. هنا درت بين diminution ou la stabilisation, يعني la stabilité, سمحوا لي, la constance ديال هاد la quantité d'ADN Q sur 2. وساليت لا ديسكريبسيون. دونك لاحظتوا ما شرحت ما فسرت ما والو, غير كنقرا وكنذكر القيم ديالي. الوغ دابا حنا جاوبنا على سؤال 3. اخر سؤال عندنا هنايا, schématiser les gamètes du temps T1 chez la spermatogonie en considérant un nombre de chromosomes de n est égal à 4. قال لك schématiser يعني نديروا ليه ان بوتي شيما, واحد الرسم في ديال لي غاميت اللي غيكونوا هنا في لو طون T1 chez la spermatogonie en considérant un nombre de chromosomes de n est égal à 4. قال كتعتبر غترسمنا الخليه اللي غترسم لو شيما اللي غترسم تكون de n est égal à 4. اجي نوريكم كيفاش نديروا هذا لو شيما. اول حاجه نمشي نشوف T1 ملي كندير الاسقاط فين عندي هنايا ياك. الوغ هنا هذه سي لا ديفيزيون ريدكسيونيل. الوغ لا ديفيزيون ريدكسيونيل الا درنا الاسقاط هنايا تقريبا بحال اللي جاتنا نيشان في هذه الهبطه هذه. الوغ هنايا ملي كتجي تحط المراحل, حيت شنو لا ديفيزيون ريدكسيونيل حتى هي فيها بروفاز 1 ميتافاز 1 انافاز 1 تيلوفاز 1, ونفس الشيء بالنسبه للديفيزيون ايكواسيونيل كنقولوا 2 2 2. الوغ هنايا ديما عقل باللي في هذه البلاصه هذه لي ستابل كتكون عندي بروفاز والميتافاز. حتى في لا ميتوز دائما هذه البلاصه لي ستابل عندي بروفاز والميتافاز, هذه الهبطه عندي الانافاز, وهذا الاستقرار عندي التيلوفاز. ونفس الشيء هنايا دابا ديفيزيون ريدكسيونيل هنا تكون عندي بروفاز 2 وميتافاز 2, وهاد الهبطه تكون انافاز 2, وهنايا غتكون تيلوفاز 2. عقلوا عليها. دونك هنا تي 1 تقريبا شاروا لنا لهاد الهبطه هذه, يعني بغاونا نرسموا ان شيما في لانافاز 1. وتفكروا معايا لانافاز 1, دابا انا كنفكركم عاد نوريكم لو ديسان. لانافاز 1 شنو تيوقع لنا؟ كيكون عندنا لا سيباراسيون ديال لي كروموزوم سون فيسوراسيون ديال سونترومير, يعني الكروموزوم كيطلع كامل بلا ما يتهرس له سونترومير. كروموزوم واحد اخر مثلا هنا حتى هو غادي يطلع كامل بلا ما يتقسم لينا لو سونترومير ديالنا. دونك هذه لانافاز 1 وهذه هي اللي طالبيننا نرسمو. الوغ دابا انا في الوسخ ديالي شنو قالوا لي؟ نرسم اون سيلول دو زان ايت ايغال 4 في لانافاز 1. الوغ اول حاجه شنو معنيتها دو زان ايت ايغال 4؟ معنيتها لا سيلول ديالي كل كروموزوم بيان سور دو زان معنيتها جوج,
و 2 ايكال 4 يعني لو توتال خص يكون كيساوي 4. دونك من نحسب 1 2 3 4 ها هي 2 ان ايكال 4. مي راكم عارفين باللي لا سيلول قبل ما تدخل لا ميوز دابخي الرسم ديالنا راها كدوز في الانترفاز، وفي الانترفاز شنو كيوقع؟ كيدوبلو لينا لي كروموزوم فكيوليو بحال على شكل حرف اكس، فكتكون لا سيلول ديالنا دوبلات عاد كتدخل. دابا انا باش ما ندوخش في الميتافاز شنو غندير؟ نرسم الانافاز 1 شنو غندير؟ نرسم المرحله اللي قبل. الوغ ها هي لا سيلول ديالي هما لي كروموزوم، فشنو المرحله اللي قبل انافاز 1؟ هي الميتافاز 1. الميتافاز 1 شنو قلنا كيوقع لنا؟ كيجيو يتستفوا لنا لي كروموزوم في ليكواتور د لا سيلول، ولكن كيتستفوا لنا كتكون عندنا لا ديسبوزيسيون ديالهم سو فورم دو تيتراد، يعني كيجي كل كروموزوم حدا خوه فكنسميوهم تيتراد. عاوتاني يجي الاخر حدا خوه كنسمي هذا تيتراد. كيتكونوا لنا هادو لي زاستر، ولي زاستر كيخرج منهم لي فيبر كروموزوميك اللي كيشدوا لينا في لي كروموزوم ديالنا. دونك انا رسمت لكم ميتافاز الا طلبوا منكم ميتافاز ها هو الرسم اللي غترسم 2 ان ايكال 4. فوالا دونك هذه ميتافاز من كنرسمها كتسهل عليا دابا ها الرسم ديالي. دابا انا عاد نرسم انافاز شنو غيوقع هنا دابا في انافاز هاد لي فيبر تيجروا وهاد لي فيبر تيجروا. دونك شحال من كروموزوم غيطلعوا لنا جوج ديال لي كروموزوم بلا ما يتهرس لهم سنترومير، وهنا غيهبطوا لنا جوج ديال لي كروموزوم اللي كيكونوا دي دوبلي. فهنايا كنرسم لي زاستير ديالي، كنرسم لي فيبر كروموزوميك ديالي اللي خارجين، ولي كروموزوم كنرسمهم سو فورم لا لتر في، يعني ما ترسمهمش بحال هكا مقادين. في الميتافاز رسمهم مقادين، ولكن هنا لان من كيتجروا كيبقاو دوك الرجيلات مجرورين مدليين، فهنا غنرسم بحال هكا الكروموزوم ديالي. ها الكروموزوم الاول مضوبل وهذا السنترومير، وديما اما رسموا هذا بالازرق وهذا بالاحمر مثلا ولا بالخضر، او رسموا جوج كبار وجوج صغار باش تبينوهم مختلفين. وهنايا الكروموزوم الثاني ها هو رسمته انا صغيور، ها هو حتى هو مجرور. لا ميم شوز هنايا كنرسم بحال هكا الكروموزوم بحال غديروا في هكا وفي هكا، وهنايا الكروموزوم الصغيور بحال هكا. داكوغ ما ترسموهمش مقادين، رسموهم هكا مجرورين. فوالا دونك ها هي لانافاز رسمتها. بينت بلي لي كروموزوم كيتفرقوا سون لا فيسوراسيون سنترومير، و بيان سور ان ديسان باش يكون كومبلي خاص ضروري كالكو ليجوند اي ان تيتر. دونك لا ليجوند تقدر دير هنايا كروموزوم، تجي هنايا دير هذا استر، هنايا دير فيبر كروموزوميك. وديما راني شارحه كيفاش طريقه الرسم في واحد لا فيديو في يوتيوب. ديما لي فلاش يكونوا في جهه واحده، الرسم يكون بالقلم، ولي فلاش يكونوا في جهه واحده ويكونوا مقادين وباراليل، ماشي سهم لهنا وسهم لهنا وسهم لهنا. فوالا تقدر بغيتي تزيد هذا ممبران سيتوبلازميك سيتوبلازم، مي هادو هما اللي مهمين ثلاثه الاولين اللي ذكرت لك. والعنوان اش غدير؟ شيما ولا ديسان دون سيلول pendant anaphase 1 بين قوسين 2n est égal à 4. هذا هو العنوان اللي تكتبوا.